كنتي باغا تفرشي ودايخه ما عارفاش راسك من تبداي، الناس ديال الجالية كنهضر عليكم نتوما بالخصوص، والبنات ديال خريبكه بالاخص. المهم عندنا اليوم واحد المحل، شريت محل فين غتقدروا تفرشوا اي حاجة بغيتو في الدار، soit séjour، soit صالون، soit بيت نعاس، بيت ديال الوليدات، اي حاجة غتلقاوها عندنا اليوم. المهم البنات، غنبدا لكم اليوم بواحد ال solde. درنا واحد ال solde في المحل بمناسبة راس السنة وبمناسبة ال Black Friday. راكم عارفين دابا الناس كلشي دايرين ال solde، فتحنا جبنا لكم ال solde في كلشي، المكازه كامله. فاول حاجة غنبداو بها البنات هي الافريشه والتويبات والخوامي، كلشي فيه ال solde. اول حاجة غنبداو بها البنات هي البروكار. عندنا البروكار في الاشكال والالوان والانواع، qualité مزيانه، والثمن هو اللي غادي يصدمكم، 49 درهم للمترو. بالنسبة لهاد الثمن البنات راه ما كاينش، راه ما عمرو ما كان في التاريخ. شوفوا شوفوا لي الموديل كيفاش داير، شوفوا المخدة كيفاش كتكون، هذه الكالدو ديالو، شوفوا الخدمة كيفاش دايره، ال finition، داكشي كيحمق الناس. عندنا هنايا اللوينات ديالو، كاين هذا الموديل، كاين هذا اللون اللي بغيتو. شوفوا هذه التلميطه حتى هي، شوفوا لي الالوان البنات، داكشي كيحمق. قلت لكم الغزالات ديالي، هادو المخاد ديال 90 حيت هما دابا اللي كاينين، ولا بغيتو نتوما 70، بغيتو 80، اللي بغيتو كنديروه لكم. شوفوا المخدة كيفاش كتجي راقية وشي حاجة زوينه. كاين هذا الموديل حتى هو، عندنا التلميطه ديالو، هذيك التلميطه وهذه المخده. شوفوا لي البنات، 49 درهم. واش كاين اختي شي فراش بحال هكا غيطلع لك ب 49 درهم؟ راه شي حاجة خياليه. ها انتم شوفوا هذا الكالدو ديالو حتى هي كتجي بالايني بالسانات، داكشي الخياطة الاخرى كلها كاينه. عندنا هذا حتى هو 49 درهم. شوفوا البنات اللوين كيفاش داير، هذا bleu jean، لون خطير. شوف شوف شوفوا الزواقه اختي، شوفي لي الزواقه كيفاش دايرة. كنهضر مع البنات اللي باغيين يفرشوا دابا ديورهم، si عندها شي séjour باغا تفرشوا، ها انتم غنبقى لكم في 49 درهم باش البنات ما نتلفكمش. شوفوا لي هذا حتى هو 49 درهم. هادو البنات راه كلهم جداد، راه ما كاينش حاجة زعما قديمة ولا هذا. كنت غنصور لكم هادشي ملي كانت كيتحل من البلاستيكه، ولكن ما كنتش حاضره، حلوة الدراري. شوفوا لي معكم هذا حتى هو 49 درهم. شوفوا اللوينات البنات، داكشي كيحمق. شوفوا شوفوا هذا ال vert eau حتى هو 49 درهم. شوفوا، كنتمنى يكون هادشي واضح لكم كيف ما كنشوفوا انا في الواقع يكون واضح لكم في الكاميرا. شوفوا لي هادي، ها هي التلميطه ديالها، هذه المخدة وهذه التلميطه. شوفوا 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 شوفوا، اثمنه ولا في الخيال اختي. شوفي هذا حتى هو، هاد الزواقه حتى هي فيها هاد ال vert canard. شوفوا هذا تلميطه وهذه المخدة ديالها كتجي حتى هي. بلاتي بغيت نوريكم الزواقه ديالها كيفاش دايرة. شوفوا شوفوا شوفي لي اختي الزواقه كيفاش دايرة. شفتوا كاين هذا حتى هو، هذا ال bleu ciel هذا حتى هو 49 درهم. البنات عرفتوا هادو كيفاش كيطلعوا في الفراش؟ كيطلعوا كيحمقوا وعليهم الطلب بزاف بالنسبة حيت الثمن مناسب وال qualité ديالو زوينه. هذا حتى هو 49 درهم. شوفوا هذا البنات راه ماشي شي كمية كبيره، هادو اللي كنقول لكم دابا يلاه تحلوا باقيين جداد، هو 49 درهم. شوفوا ليا كيفاش كيطلع في الفراش ديالو، ها هو مخده هنا، كاين échantillon ديالو. شوفوا راه كنقول لكم 49 درهم، راه ماشي داك البروكار الرياشي ولا غتصبني غيمشي. شوفوا شوفوا شحال غليظ ومتين صراحه، التوب ديالو كيحمق. غنوريكم البنات، نكمل معكم في الموديلات ديال 49 درهم، اجيو تبعوني. عندنا شوفوا لي هاد الزواقه شحال كتحمق. شوفوا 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 لي اختي الاناقة، شوفوا الجمال، شوفوا هذه حتى هي 49 درهم. عرفتي باش غتلقاي بحال هاد التوب بهاد ال qualité 49 درهم راه ما يمكنش. شوفوا لي التلميطه ديالو شحال، هذا رومي خطير، هذا عندك شي séjour عندك شي حاجة يجي واعر شي كليصه. شوفوا لي هادو البنات راه كيتخدموا حتى في ال tapisserie، ال tapisserie من التحت كديريه uni وهذا كديريه من الفوق هكا. بالنسبة للتلميطه والمخده قلت لكم الغزالات، هذا هو 3 pièces ديالو، هذا فيه 3 pièces. كاين هذا، شوفوا لي اللي بغيتي ديري تي coussin، بغيتي ديري هكا les caleçons، وكاين هذا كتلعبي فيه انت كيف ما بغيتي، وكاين هذا. ولكن البنات راه كيحمق. شوفي لي اختي اللون هذا بوحدو اللي فيه 3 pièces، اما الاخرين كلهم فيهم 2 pièces. عندنا المبره، عندنا البروكار، هذا qualité مزيانه، هذا من haut de gamme البنات. شوفوا كاينه اثمنه مناسبه، solde خطير. عندنا المبره، بالنسبة لهاد المبره هذه راه عليها الطلب كثير، كتخرج وكتعاود ترجع تجي، كتخرج وكتعاود ترجع تجي. شوفوا لي المخدة ديالها كيفاش كتكون، شوفوا الكالدوات ديالهم حتى هما. هذه النص كيكون هكا والنص تكون simple من اللور، شفتوها كتجي كتحمق هذه في التفريجه. غادي نخلي لكم البنات بعض الصور هكا بالنسبة للتوابات اللي عندي فيهم الفراشات باش تشوفوا تاخذوا فكرة. عندنا هادو، شوفوا المخدات ديالهم كيفاش كيجيو، صراحة كتجي هذه كتحمق. شوفوا لي هذه حتى هي اخر ما كاين، هذه الزواقه الاخرى في المبره. شوفوا لي هاد اللون هذا كيفاش داير. قرب عندي هنا، شوف، عرفتوا الكاميرا راه ما عاطياش هادشي حقه كيف ما الواقع. المهم انا كنبغي نوريكم، غير نقربكم هكا كفكره، وانتم ملي غادي تجيو راه غتشوفوا هذاك الشيء مباشره. شوفوا فيها هذا اللون هذا اللي خارج دابا tendance في هذا البرد. صراحة هذا اللون خطير، فيها الخضر وفيها هذا اللوين هذا. المهم هذا حتى هو 49 درهم. شوفي هذا وهذا، هذا 49 درهم هذا كامل. شوفوا لي الباج ديالو حتى هو كيفاش داير. كاين عندنا البروكار هذا qualité، هادو les haut de gamme ديال البروكار حتى هما الاثمنه ديالهم مناسبين. mais انا البنات حكرت لكم على التويبات اللي شوفوا لي هذا مخيط. شوفوا ال petit coussin كيفاش كتجي، شوفوا البنات ال finition، شوفوا الخياطة كيفاش دايره. راه ماشي اي واحد كيخيط زوين، غير باش تعرفوا. هذا كيفاش كتجي النص هكا والنص كتجي simple. شفتوها؟ عندنا ال uni حتى هو في الالوان. ال uni البنات كاين عندنا في الالوان. بالنسبة لل uni غنصدمكم، الثمن ديالو 20 درهم. اش بغيتو؟ هذا Black Friday خطير، هذا البرومو البنات ديال راس العام ديال دابا شهر 11، كيكون الناس كلها ناقصين الاثمنه في كل شيء، لا سوا التواب سوا الافريشه، اي حاجه. عندنا هذا ديال 20 درهم في الالوان ديالو. وغنزيد نصدمكم، الرومي البنات، شوفوا لي الرومي كيفاش داير. عرفتوا البنات التوب ديالو غليظ، صبن ورد، ماشي كديريه في الماء وكيمشيو ليه الالوان. راه دابا كتشوفوا شي روميات البنات كيدوروا في السوق، غير كتصبنيه مشى. شوفوا هذا كيمشي مع هذا، كيجي معاه خطير. عندك اختي شي séjour، شي جلسه، شي لعيبة بغيتي ديري شي بلاصة روميه. شوفوا لي اللوينات، داخل فيها هكا شوية ديال ال doré، كيجي كيحمق البنات. هادو 19 درهم غادي يبقاو لكم هادو. بالنسبة للناس اللي عندهم الفراشات هكا بغاو يفرشوا شي حاجة ديال ديما، شوفوا لي هذا كيفاش كيجي. هذا راه رائع، هذا تقدري ديري معاه الخضر كيف ما تقدري ديري معاه الموطارد. شوفوا لي، شوف شوف شوفوا، عرفتوا التوب البنات، ال daim، التوب ديالو بحال ال daim داير، خطير التوب ديالو. شوفوا لي كاين مازال هذا اللون هذا في l'orange، هذا مازال كاينه فيها التلميطه هكا بالذهبي حتى هي. هادشي البنات راه ما كيتمحى ما حتى شي حاجه، راه صبن ورد تيبقى بحال هكا. شوفوا لي l'orange في الوريدات، شوفوا لي رومي، شوفوا لي المخدة ديال هذا الرومي كيفاش كتجي. هذا شوف شوفوا كيفاش كتجي المخده، كتجي كتحمق، كتلعبي انت في الالوان كيف ما بغيتي. وشوفوا لي هذا 35 درهم. شوفوا لي بقى فيه غير لون واحد، هذا بغينا نقصوا فيه حيت كانوا فيه بزاف ديال اللوينات وبقى فيه غير هاد ال grenat. شوفوا كيفاش كيحمق البنات هذا حتى هو. شوفوا لي هاد ال grenat كيفاش داير، هذا 35 درهم. شوفوا كاينين الاثمنه، بغيتي الغالي كاين، بغيتي الرخيص كاين، كلشي كاين. عندنا اللوين، هانتوما نكمل معكم اللوينات ديال ال uni. شوفوا لي هذا حتى هو، هذا ال beige top، هذا راه كيجي زوين في كلشي، تقدري تخدمي به هذاك الشيء ديال les tapisseries حتى هما البنات راه كنخدموهم. غير دابا صورتوا الفراشات كلشي خارجين، ما صورتش لكم فاش كانوا الفراشات كاينين. هادو النوامس بال rangement، كلشي كلشي كلشي. شوفوا لي هادشي كله 19 درهم. باش نوريكم هذا اللون حتى هو، شوفوا لي هذا الموف حتى هو واعر البنات. هادو كلهم 19 درهم، ال uni وهذا الرومي كامل 19 درهم. وعندنا البروكار، عندنا هالبروكار هادو في الانواع والاشكال، كتقدري تخدمي على 3 pièces كيف ما كتقدري تخدمي 2 pièces كيف ما بغيتي انتي وشنو عجبك. كيجي زوين، فيه ال argenté، فيه ال doré، فيه ال rose gold، فيه لوينات كيحمقوا. هادو البنات حتى هما من 49 درهم. شوفوا كاين بزاف ديال التوابات فيهم ال solde، انا ما غنقدرش دابا نوريكم كلشي، حاولت نوريكم ما امكن ال maximum ديال هاد الشيء. ولكن اختي راه الصدمة هي 19 درهم باش غتلقاي شي توب هكا رومي اختي تفرشيه، ديري انتي تفريشه وديري جوج، ديري ثلاثه، علاش لا؟ ما فيها والو، باش هكا تبقاي تبدلي وزعما تلقاي الجديد. شوفوا ليا كاينين البنات الانيات حتى هما هادو ديال les tapisseries، كتجيو كتختاروا الموديل اللي بغيتو، الالوان اللي بغيتو. هذا l'anti-tache البنات، qualité ديالو مزيانه، qualité ديالو زوينه. غنوريكم هذا الموديل حتى هو. شوفوا لي هذا بالنسبة ديال بحال الشكل ديال لولا، هو ديال les tapisseries حتى هو البنات. هذا sur commande، هادشي كيمشي مع tapisserie. نكملوا البنات مع البروكار bouclette. هذا البروكار اخر ما كاين دابا اختي في السوق هو هذا البروكار bouclette. قرب معايا هنا باش يشوفوا التوب كيفاش داير. انا غنوريكم هذا اللي باين فيه. شوفوا فيه بحال الحبيبات هكا هنايا. شوفوا لي اللون، شوفوا لي ال noir ديالو كيحمق البنات. راه الناس اللي كيزعموا على هذا اللوان ما كنعرفهم انا ذواقه. شوفوا لي الباج ديالو كيفاش داير باش نوريكم. شوفوا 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 الطلميطه كيفاش دايره. شوفوا البنات غنحاول الفراشات اللي عندي التصاور ديالهم راه غنحطهم لكم مع اي موديل وريته لكم، غنحط لكم مع الفراش ديالو. هذا كيجي على 3 pièces، كتقدري ديري مخده، الطلميطه من هنا، soit من هنا، ال caldo تي وشنو بغيتي. شوفوا لي اللون الثالث ديالو هو هذا ال bleu ciel. شوفوا. اللون الثالث ديالو. كاين هذا هو الطلميطه، هذه مخده شوها. وكاينه الطلميطه الاخرى هي هذه، ها هي. شوفوا لي اللوينات كيفاش دايرين، شوفوا ال bleu ciel كي كيحمق. عندنا هذا ال matelassé البنات، شوفوا ال matelassé حتى هو اخر ما كاين. شوفوا لي التوب ديالو كيفاش داير، قرب عندنا هنا باش يشوفوا. شوفوا هذا طروات ديال البنات، هذا محفر يعني بحال كتحسي به زواقته منه. شوفوا لي كيفاش داير، هذا تا هو رائع. فيه ثلاثة ديال اللوينات، فيه ال bleu ciel وفيه البيج وفيه هاد ال rose gold البنات. هذا راه gold، هذا ماشي rose. شوفوا لي كيفاش داير، كيعطي على gold على rose، فيه واحد اللوين كيحمق. هذا matelassé كيف قلت لكم، هكا 3D. وعندنا هاد ال matelassé حتى هو 3D. شوفوا لي الزواقه ديالو كيفاش دايرة. هذا فيه بالنسبة للناس اللي كتبغي ال simple، شوفوا لي هذا كيجي زوين. ها هي المخدة ديالو البنات، هذه هي المخدة ديالو. شوفوا كيفاش كطلع، تقدري تدخلي فيها ال grenat كيف ما كتقدري ما تدخليش ال grenat، تقدري تدخلي اي لون بغيتي. شفتوا هذا هو هذه المخدة ديالو. وعندنا هذا هي هذه المخدة ديالو. شوفوا هذا راه كيجي كيحمق البنات. بالنسبة لهذا ما تحكموش على الخياطه، راه نتوما كديروا الخياطة اللي كتعجبكم واللي غتناسبكم. شوفوا لي هذا حتى هو matelassé 3D البنات، كيجي هكا محفر. شفتوا البنات، فيه حتى هو ثلاثة ديال اللوينات، فيه ال bleu ciel، فيه البيج، وفيه هذا حتى هو rose gold، فيه ما بين ال gris ما بين ال argenté. المهم فيه واحد اللوين كيحمق. شو هادو تا هما البنات، راه الاثمنه مناسبه. انا راه ما عارفاش الاثمنه ديال كلشي، فداك علاش. شوفوا عندنا هاد الاينيات حتى هما هادو اللي كيكونوا هكا، شفتوهم؟ هذا حتى هو كيجي في الكالدوات، كيجي كيحمق. هذا كيسميوه ال griffé. وعندنا هادو، شوفوا هادو حتى هما بروكار، حتى هما بالنسبة لل haut de gamme. هادو شوفوا لي اللوينات اختي، شوفوا هادو راه ما بقاوش منهم زعما بزاف بزاف، ولكن راه كيجي كيحمق البنات. كيف قلت لكم، اللي كيزعم على هاد اللوينات راه تنعرفوا انا ذواق. شوفوا لي ال noir، انا ال noir كيحمقني في الطليمطات. شوفوا لي، شوفوا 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 داك ال vert حتى هو كيفاش داير. عندنا هادو بالنسبة للناس محبين ديال البيج، هذا هاي المخدة ديالو. شوفوا ليا كتجي واعرة البنات، كتجي كتحمق حتى هي. شفتوا شفتوها، ها هو الشكل ديالو كيفاش كيجي. قرب ليهم هنايا يشوفوا الموديل كيفاش داير. شوفوا البنات كيفاش كيجي، شوف شوف هذا داخل فيه ال bleu ciel، هذا داخل فيه ال bleu roi، وهذا البيج في البيج. صراحة زوين كيحمق. عندنا هذا حتى هو من les haut de gamme ديال البروكار. شوفوا لي البيج في البيج، الناس اللي كتبغي اللوينات مفتوحين. عندنا الخضر ملكي، وعندنا فيه حتى هو ال bleu ciel. كيف قلت لكم البنات، راه الاثمنه جد جد مناسبه. شوفوا لي هذا حتى هو، شوفوا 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 اختي، شوفوا هادشي راه كيدوخ صراحه. انا راه كندوخ في هادشي. شوفوا لي حتى هو فيه لوينات مفتوحين، انا كنوريكم اللوان مفتوحين، اللوان الغامقين، اللوينات اللي بغيتو كاينين. ودابا غادي نمشيو للخوامي، حتى هما كاينين البنات، خوامي، جميع انواع الخوامي كاينين. شوفوا كاينين هادو البنات. شوفوا راه كيف قلت لكم الاثمنه جد مناسبه، بلا ما تخلعوا اختي، بلا ما تدهشوا. بالنسبة للبنات ديال الجاليه، شوفوا لي اختي الموديلات كنوريكم باش نتوما تستافدوا. عندي بزاف ديال البنات تبعيني من برا، وبزاف ديال البنات صيفطوا عائلاتهم تقداو، مرحبا بهم والف مرحبا. شوفوا كاين ال gris حتى هو كيمشي مع الانواع اللي فيهم ال gris. كاين هذا الموديل هذا ديال بحال الشكل ديال فيرزاتشي، شوفوا ليا، شفتوا كاين بزاف ديال الموديلات. غنوريكم المطروزه البنات حتى هي، غنوريكم الفراشة حتى هي كاينه. شوفوا كاين هذا الموديل، غنحاول نوريكم الموديلات ديال الخوامي تقريبا كاملين باش هكا تستافدوا وتشوفوا الموديلات اللي كاينين. هذا فيه هذاك الدونتيل من التحت، شوفوا هو اللي ولا دابا كيجي في المخدات، كيجي فوق المخاد هكا، كيجي صراحة زوين. كاين هذا، شوفوا كيف قلت لكم الخوامي راه فيهم بزاف ديال التشكيلات. شوفوا لي هذا حتى هو كيطلع خاطر. عندنا هذا، شوفوا هذا حتى هو طروات ديال البنات، راه مطروز، راه ماشي داك الخاميه العادية. كاينه عندنا الخاميه المطروزه اللي دابا هي اللي دايرة ضجه حاليا في السوق اختي. ها هي غنحاول نجبدها لكم باش تشوفوها. شوفوا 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 لي اختي الجمال. هذه كتقدري ديريها بوحدها كيف ما كتقدري ديري فوقها اختي الفراشة. شوفوا لي الفراشة حتى هي كاينه، انا غنوري الحفلة كاملة. شوفوا لي الفراشة كتجي فوقها، شوفوا كيفاش كتجي. شفتوا كاينه الفراشة الصغيره، كاينه الكبيره، كاينه فيها البيج، كاين فيها ال gris، كاين فيها جميع الالوان. انا دابا كنوريكم غير فكرة وانتم ديك الساعة. شوفوا لي هذا راه رائع هذا، شوف والاثمنه. شوفوا لي الورده، قرب عندهم هنا، شوفوا الورده وشوفوا les strass. فيه les strass البنات، فيه هكا هذا الجوهر زوين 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 كيحمق. هذا غير بوحدو كيجي غزال. فيه اللوينات، فيه البيج، فيه الخضر. كاين الناس اللي كيبغيو يديروا بحال اللون ديال الفراش، بحال اللون ديال الخاميه، فيه طرزه بالخضر. وفيه طرزه بال grenat. شوف، شفتوا؟ تيجي زوين بزاف في التفريشه ديالو. عندنا هنايا غنكملوا في الموديلات ديال الخوامي اللي باقيين. ها انتم شوفوا البنات، شفتوا كيجي زوين هذا الموديل. دابا هو اللي داير ضجه هذا المطروز هذا. كاين عندنا هذا، شوفوا الخوامي بلا ما نبقى نحاول نوريكم. وكاين عندنا store حتى هو البنات، غنوريكم store، l'échantillon ديال store. شوفوا اختي l'échantillon ديال store باش نقربهم لكم هنايا باش يبانوا لكم. شوفوا عندنا جميع اللوينات وجميع الشكيلات فيهم. كاين اللوينات غامقين، كاين اللوينات مفتوحين. شوفوا شوفوا، شفتوا؟ شوفوا ليا الباج هذا البنات راه jour et nuit، تقدري تخدمي به على حساب، ديري شوية هكا الظلمة كما كتقدري ديري تخليها هكا مدخل لك الضوء. شوفوا اللوينات ديال الباج والذهبي بالنسبة للناس اللي كيبغيو store في الصالونات. شوفوا المهم كاين موديلات اختي بزاف وكاين شكيلات كيحمقوا. كيف قلت لكم جيو للمحل باش هكا تشوفوا الجديد وتستافدوا من هذا الشيء، حيت الحاجة ملي كتشوفيها مباشرة ماشي بحال ملي كتشوفيها زعما هكا. غادي ندوزو دابا البنات l'éponge. كيف قلت لكم الا جيتو تفرشوا من عندنا غديو كلشي، سوا l'éponge سوا ال matelas، اي حاجة عندنا. غندوزو دابا ب l'éponge البنات. عندنا هذا 33 هو دابا اللي كاين، الناس كلشي دابا كطلب 33، والصراحة هو اللي زوين ومريح في الفراش وفي الجلسة وفي كلشي. عندنا هذا ديال ماتيسارا البنات بلا بي اس، بالطبعه ديال السخون. هذا ال premier choix البنات، ماشي deuxième، كاين deuxième كاين troisième على حساب كل واحد شنو كيدير. mais حنا ما كنديروش ديك الخدمة، كنديروا الخدمة ديال ال premier choix على حساب ال client حتى هما باش يبقاو مرتاحين وباش يبقى عندهم مده طويلة كيف عارفين. شوفوا لي هذا ماتيسارا البنات، سمحوا لي على الصداع. شوفوا لي الشكل ديالو كيدير في l'ABS. شفتوا؟ من هنا كيكون arrondi البنات، حيت هذاك الموديل اللي هكا كيكون ما كيجيش زوين في التفريشه. عندنا فيه الاشكال والالوان. كاين piqué، عندنا هذا غنوريكم l'éponge piqué. عندنا البنات هذا 33 piqué. بالنسبة للناس اللي كيبغيو l'éponge ما فيهش الغلاف وما فيش هذا كيجيك من الشركة هكا مغلف مقاد مصايب. حتى هو البنات بالطبعه ديال السخون، ال premier choix، شي حاجة ال qualité ديالو زوينة، فيه لوينات، فيه الباج، فيه ال gris، فيه ال grenat، انتي وشنو الشكل اللي بغيتي. وعندنا النوع الاخر هذا البنات ال HR. بالنسبة لهذا كيبقى top du top. هذا بحال غنقول لكم اخر ما كاين في l'éponge. ال HR راه معروف. شوفوا دخلوا غير قلبوا على هادشي غادي تعرفوا. هذا حتى هو ماتيسار ال premier choix، الطبعات فيه كلشي، كيجيك حتى هو هكا من الشركة، مقاد مصايب مغلف، فيه حتى هو اللوينات. بغيتي لوينات غامقين بغيتي فاتحين اللي عجبك، كيجيك سداري مقاد مصايب بحال هكا. وكاين ناس ثاني اللي كتبغي هذا كيكون مغلف، راه ما كديوش هكا البنات، راكم كديو مغلف، درتوه في ال tapisserie كيمشي لكم مغلف على حساب نتوما الشكل اللي درتوه في الصالونات بلديا راه كيتغلف لكم بالغلاف، وصراحة كيصدق حتى هو رائع. غادي ندوزو دابا البنات ال matelas. بالنسبة لل matelas عندنا فيها جميع الانواع، جميع الاحجام، صغيرة كبيرة، ديال بلاصة ديال جوج بلايص. عندك هذه ناموسيه كبيرة، العبارات اللي بغيتي كتجيك حتى ال sur commande الا كانت شي عبارة ماشي عندنا، ولكن اغلبية العبارات كلهم كاينين. عندنا ال qualité مزيانه البنات، ال garantie في هادشي كله. شوفوا عندنا اللوينات، عندنا شكيلات. شوفوا لي هذه سي في البيض، الناس اللي كيعجبوها العشاق ديال البيض. كيف قلت لكم البنات عندنا ال matelas فيها stock كبير و le choix كثير على حساب انت شنو بغيتي. شوفوا كاين في stock، يعني اي حجم اي لون اي حاجة كتقلبي عليها كاينه. كاين ال HR، كاين اللي بغيتي، كاين في ال matelas، كاين بال ressort بلا ressort. شوفوا كاين الغالي كاين الرخيص، انت اختي وجيبك. وإلا خديتي matelas من عندنا كتاخدي جوج ديال المخاد gratuit. شوفوا لي معايا نوريكم هنايا الموديلات، الشكيلات، اللوينات، كاين ال gris كاين ال grenat، كاين الباج، كاين اي لون بغيتو. شوفوا لي هذا اللون يلاه جا جديد، فيه الصفر وفيه الموطارد وفيه ال gris حتى هو زوين البنات. شوفوا ال qualité ما نهضروش عليها، هذه متر 60 على جوج. بالنسبة للاثمنه البنات تجيو المحل ولا تواصلوا معنا في les pages، غنخلي لكم هنايا. غنوريكم التشكيلات الاخرين، ها انتم شوفوا. اللي خدات من عندنا matelas كنعطيوها جوج ديال المخدات gratuit. كيف قلت لكم هادشي داخل في ال Black Friday وفي ال solde. جاو بزاف ديال البنات، صراحة شداو les matelas وصدقوا ليهم زوينين وشكروني عليهم. هادشي صراحة ما كنبارطاجيش دائما، كنبارطاجيو مع الناس ديال الانستغرام مرة مرة. وشوفوا عندنا هذه في البيض، العشاق ديال البيض وال gris حتى هي كتبان غزاله بهذا الفوقاني ديالها، في السلسلة من القدام ومن اللور. الا بغيتي هكا تقلبي ال matelas ديالك فيها السلسلة على جوج الجهات. شوفوا لي هذا الموديل هذا حتى هو ديال Burberry. شوفوا البنات، نحاول نوريكم هادشي ديال ال matelas حتى هو، حيت كاينين الناس اللي كيبغيو يفرشوا وما كيعرفوش بلي انا عندنا ال matelas. بالنسبة للبنات، المحل ما دايرش لكم زعما شي محل ديال شي حد، المحل ديالنا، واغلبيه الناس كيعرفوا المحل ديالنا، كيجيو كيسولوا عليا. مرحبا بكم والف مرحبا في اي وقيته. كنحلوا السيمانة كاملة من ال 11 ديال الصباح حتى ل 11 ديال الليل. شوفوا لي البنات les matelas، راه كاين stock كبير وكاين مازال الفوق stock اخر. بالنسبة لهاد التويبات ما وريتهمش لكم، هادو حتى هما matelassé. شوفوا لي هاد ال matelassé هذا ما بقاش فيه بزاف، حتى هو الثمن ديالو جد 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 مناسب، فيه solde زوين البنات. شوفوا لي هاد ال rose هذا، هاد ال rose bébé. غادي نحط لكم الفراشات البنات اللي عندي من هاد الشيء، حيت الصراحة ما كيبقاوش حتى لهنا. هذا matelassé البنات، شوفوا 3D حتى هو، كتحسي بالزواقه ديالو خارجه. وهادو البروكار البنات 49 درهم حتى هما مابقاش فيهم كمية كثيره. شوفوا لي هادو حتى هنا، حتى هما كلهم بروكار. علاش كنقول لكم جيو المحل؟ باش هكا تشوفوا داكشي مباشره. شوفوا الحاجة ملي كتشوفوها مباشرة راه ماشي هي التصاور. وحتى حاولت نقربكم من السلعة اللي عندنا اولا من الموديلات، من الخياطه. كاين جميع انواع الخياطه، كاين كاع داكشي اللي غتسولوا عليه كاين. شوفوا بالنسبة لل tapisserie غنخلي لكم التصاور، غنخلي لكم بعض الفيديوهات غادي يدوزوا هنايا بالنسبة للخدمة ديالنا اللي كنخدموها. كيف قلت لكم، كنخدموا الخدمه، كنديروا مع الناس، كيجيو يديو سلعتهم في الوقت، ما كنخليوش عندنا ديك السلعة كتبقى تدخل وتخرج، كتبقى تتكرفس. اهم حاجة هي الكلمه. داكشي علاش ما غتلقاوش بزاف ديال الفراشات عندنا محطوطين، حيت كنديروا مع الناس، الوقت هو الوقت. كيف قلت لكم، انا غنخلي لكم ال tapisserie، غنخلي لكم النوامس، غنخلي لكم اي حاجة زعما اللي ما وريتهاش لكم هنايا غادي تشوفوها معايا هكا، غيدوز دابا في التصاور، باش هكا تاخذوا حتى نتوما فكرة وتعرفوا اشنو الحاجات اللي كنديروا. بالنسبة للعود، كنقدروا نتكلفوا لكم من العود، من الخاميه، من الزربيه، من اي حاجه. حتى الزربيه البنات حتى هي كنديروها، mais صراحة كيف قلت لكم هذه كتكون sur commande. ما عنديش دابا حتى شي وحده باش نوريها لكم هنايا وصافي. كنحاول كنفكر، كنتمنى نكون وريتكم كاع الموديلات، كاع الشكيلات. هذا حتى هو البنات بروكار كيف وريتكم قبيله، راه هذا qualité ديالو طالع بزاف البنات، ولكن راه الاثمنه هابطه. ما تنساوش ليا البنات البروكار ديال 49 درهم. شوفوا لي اختي، راه الفخامة ديال 49 درهم. وما تنساوش ليا الرومي ديال 19 درهم. انا صراحة درت لكم هذا الفيديو باش نبارطاجي معكم هاد البرومو اللي درناها في الرومي ديال 19 درهم والبروكار ديال 49 درهم. شوفوا لي هذا راه رائع. انا غنحط لكم البنات كيف قلت لكم الفراشات هنايا. ما عندناش فراشات في المحل، حيت كيف قلت لكم الناس كتجي دي سلعتها في الوقت. ما عندناش هذه كنديروا معاك سيمانه ونخليو السلعة تبقى تدخل وتخرج، داكشي ما كاينش. فصافي هذا ما كان. بالنسبة لل localisation، دابا راه حطيت غير واحد story في الانستغرام، البنات بزاف كيسولوا فين كاين هذا المحل. بالنسبة للمحل البنات، شارع زلاقه اولا شارع محمد السادس، قرب pharmacie زلاقه تماما. غير توقفوا قدام pharmacie زلاقه اولا مقابل مع مطحنه الفتح. المهم راه معروف شي شارع زلاقه حدا pharmacie زلاقه بالضبط. طاكسي اي واحد يقدر يجيبك حتى لهنا. بالنسبة للمحل راه انا غنوريه لكم على برا، غنخلي لكم واحد الفيديو باش تعرفوا المحل فين جا بالضبط. حدانا المحل ديال الاثاث المنزلي، حتى هو كاين فيه داكشي ديال التريات، نوامس وداكشي، وحدانا الجزار، ومن حدا الجزار كاين pharmacie زلاقه البنات، باش ما تلفوش، ما عندكم فين تلفوا. اختي شارع واحد محمد السادس غيجيبك حتى لهنايا. مرحبا بكم والف مرحبا. كنتمنى يكون الفيديو ديالي ما عجبكم. جبت لكم اختي واحد الهميزه اللي كاع حنا العيالات كنحماقوا عليها، الافريشه الجديد، وبالخصوص ملي تكون شي حاجة رخيصه. غنبغي نقول لكم تهلاو ليا فراسكم. غنخلي لكم les pages هنايا فين تقدروا تواصلوا، النمرة ديال التليفون، اي حاجة فين تقدروا تواصلوا باش تقدروا تعرفوا المعلومات اكثر. الناس اللي باغيين la livraison حتى هما مرحبا بهم، وبالاخص الناس ديال الجاليه. اختي عارفه عندي بزاف ديال الناس ديال الجاليه. دخلي اختي اختاري فراش ديالك، صيفطي شي حد من عائلتك، وسوا الا بغيتي تنصيفطوا لك حتى لتما، راه يجي الشيء اللي زعما اللي يبغي يديه لك. ومرحبا والف مرحبا، تهلاو ليا فراسكم، نتلاقاو ان شاء الله مع فيديو جديد. بسلام عليكم.